अस्सलामुअलैकुम सामीन। 30 मुहर्रम उल हराम और 18 अगस्त है। आज की ख़बरों की शुरुआत जामा मस्जिद कैराना के मदरसे के शोबा हिफ्ज़ के उस्ताद कारी मोहम्मद मुदस्सिर की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। साथ ही पस मंज़र में 15 अगस्त की मुनासबत से मुनक़िद प्रोग्राम की तस्वीर भी पेश खिदमत हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.